ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ تعالوا نعمل مع بعض حلويات كده في الصيف تطري علينا وتدينا سكريات. جبت كريم شانتيه، تقدروا تجيبوا السايب او الاكياس. انا كان عندي الاكياس فاستخدمت كيس وحطيت عليه يعني نص كوباية لبن او فنجان صغير. هتشوفوا الخطوات بتبقى مكتوبة على الكيس. وهبتدي اضرب شوية بشوية. وطبعا لو مش عايزين تحطوله سكر براحتكم، بس انا حطيت له سكر دوبته في اللبن وبعد كده حطيته. نفضل نضرب فيه لغاية لما نيجي نعمله كده بالمضرب، نلاقيه ان هو متماسك معانا. وبعد كده بقى هجيب الجيلي. الجيلي من الحاجات السهلة الحلوة قوي في الصيف دي، يعني بتطري علينا كده بتبقى ساقعة وجميلة والأولاد كلهم بيحبوها. جبت عندي كيسين جيلي. كل كيس جيلي حطيت عليه ربع لتر مية سخنة، وعليها كوباية مية باردة. طبعا بتختلف من نوع لنوع، هتلاقوا اتبعوا يعني التعليمات اللي مكتوبة على كل كيس. وحطيت له 3 معالق سكر. وهبتدي ان انا انزل المية واقلبهم لغاية ما يدوب معايا خالص بالشكل ده. بعد كده جبت عندي بقى كيكة كانت بايتة عندي ومحدش راضي ياكلها، فقررت بقى ان انا اجيبها كده واقطعها قطع صغيرة واحطها في بولات او اطباق زي ما تحبوا. وتقدروا تعملوا كده برضو في صينية كيك تكون كبيرة وتقسموها، مفيش اي مشكلة. وهبتدي بعد كده ان انا اسقيها بالجيلي وهو سايل كده عشان يشرب منها. وبعدين هحط بقى طبقة كريم شانتيه بعد ما سبته يجمد كده في التلاجة شوية ويمسك نفسه. وبعد كده هحط طبقة جيلي. بس انا هنا غلطت غلطة، بس يعني طلع طعمه حلو في النهاية، ان انا ما استنيتش على الكريم شانتيه. المفروض بعد ما احط طبقة كريم شانتيه احطه في التلاجة يمسك نفسه وبعد كده احط الجيلي. فانا حطيت طبقة الجيلي فوقيه على طول، فاختلطوا مع بعض كده وعملوا لون بينك، ويعني ما كانش عمل طبقة الجيلي اللي انا كنت منتظراها. فانتوا ما تقعوش في الغلط ده، بس كان يعني في المجمل طلع طعمه حلو قوي. وتحطوا بقى مكسرات على الوش، بجد شكلها حلو قوي ومغذية وكمان سريعة وحلا كده سهل في الحر ده. وده كان فيديو النهاردة، باي باي.